السلام عليكم، رجعت لكم في مقطع جديد. اليوم راح نسوي، يعني داخلكم نزل الحلقة مال الرسمية اللي هي انتم قاعد تشوفونها. خنطب عليها شباب ونشوف الحلقة رهيبة. طبعا مدتها 4 دقايق، 4 دقايق، يعني مو بسرعة. نزله 2 اسبوع، ما شاء الله، داخلكم يطول على الحلقة. كان الاسترو راح يقتل هذول، جايين عشان يقتلون كاميرون، بس لاحظتوا قتلوهم. رهيب. اوه، منو هذا؟ قتلوه. شافونا، جهزوا له. اوه، هذا ذكي، هذا مع مين يفترى له. ذكي والله ذكي. بعد كبر يطلع الدرع. لا، اكيد راح نموت احنا. طيروا كتله. شوي ويموت. اوه، منو هذا؟ هو منو؟ مين؟ قوية الحلقة، والله قوية. بعدين نشاهد الحلقة شنو بالموضوع. يدخلك اكو صوت الاسترو هذا كبير. قلت هيك زكوت، حطوا لايك واشتراك. هاي مبينة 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 من اخر هذه. هاي يمكن كاميرا. قال راح اعرفكم انتم هنا. شكله حباها. طائرات تأتي حلقة، مو في بعد، في بعد، في بعد. صار سودة. العاب العاب. انتهت الحلقة. سوي هيك، شنو قصدك؟ انتهت الحلقة. هسه شنو؟ نرجع، ولكن ننتبه، ننتبه مرة ثانية، ننتبه شلون راح نزيد الحماس. يلا، طبعا اسم الحلقة شو؟ السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.